أشهر العائلات في العالم على الإطلاق، ينجذب الجميع لأخبار أفرادها، ويلفت تماسكهم ومظهرهم وتقاليدهم متابعيهم حول العالم. إليزابيث أشهرهم، وديانا أقربهم وأحبهم للجماهير، الحفيد هاري الأمير المشاكس المظلوم، ميغان الكنة المتمردة على خطى حماتها، تشارلز الأمير الذي انتظر طويلا كي يصبح ملكا، وكيت وويليام الزوجان المطيعان اللذان لطالما كان ذنبهما مغفورا، والحفيدة شارلوت أيقونة الجمال والمال في عالم الأطفال. نجمع لكم في هذا الفيديو تفاصيل حياة أشهر أفراد العائلة الملكية البريطانية، لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. الكنائن ولعنة الفضائح. الليدي ديانا، كيت ميدلتون، ميغان ميركل. من هم كنائن قصر كينغستون؟ وكيف تبدو وجوههن الحقيقية؟ تابع معنا. ديانا سبنسر. ولدت ديانا سبنسر في الأول من أيلول عام 1961 في عائلة من الأسر الأرستقراطية العريقة المقربة من العائلة المالكة. تعود سلالتها الأولى إلى عهد ملك بريطانيا الراحل تشارلز الثاني الذي يعد أكبر أجداد أسرتها، وكان والدها النبيل جون سبنسر الذي أصبح بوفاة والده الإيرل الثامن لمقاطعة الثورب. وبتوليه هذا المنصب النبيل اكتسبت ديانا وشقيقتها لقب ليدي سبنسر. طفولة بائسة. عاشت ديانا طفولة بائسة في أسرة حطمتها الخلافات المستمرة بين والديها، انتهت بانفصالهما والطلاق عام 1969، ليترك غياب الأم عن حياة ابنتها فراغا كبيرا كان سببا في حزنها وانطوائها الشديدين، كذلك أثر في تحصيلها العلمي. وقد زادت طفولتها بؤسا بقرار والدها الزواج للمرة الثانية، وكانت زوجته الكونتيسا رين دارتموث امرأة متحكمة ومتسلطة غيرت منذ اللحظة الأولى كل تفاصيل أسرة سبنسر، ومسحت من منزل العائلة كل ما يتعلق بوالدة ديانا وأخواتها، وباتت تتحكم بكل جزء من حياة الأسرة المعنوية والمادية، ما خلق كراهية كبيرة في الأبناء لها درجة أن لقبوها بأسيدراين أو المرأة الحمضية. ويقال أن ديانا حاولت مرة قتل زوجة أبيها بدفعها من سلم المنزل. كذلك كانت تلك الفتاة تطمح أن تصبح راقصة باليه، وهو الحلم الذي حال طولها الفارع دون تحقيقه، حيث وصل طولها نحو 1.80 سنتيمتر، وهو ما يتعارض مع قوانين احتراف رقص الباليه. أيضا لم تصبر الليدي الشقية على الدراسة بعد الثانوية، فتركت المعهد الذي سجلها فيه والدها في سويسرا، وسافرت إلى لندن لتعمل هناك مربية لطفل أمريكي يدعى باتريك. كذلك عملت ساعات إضافية في حضانة بيميليكو وسط لندن، تعلم أطفال الحضانة الرقص والغناء، لتكون بذلك أول أميرة تعمل عملا عاما قبل حصولها على اللقب. زواج أسطوري تنهيه الخيانة. اللحظة التي وقفت فيها السيدة ديانا سبنسر ذات 20 عاما إلى جانب الأمير تشارلز أمام قصر باكنغهام للإعلان عن خطوبتهما في شباط عام 1981، كانت اللحظة ذاتها التي وقع فيها العالم كله في حب الأميرة الحسناء، حيث التقى الأمير تشارلز ديانا للمرة الأولى حين كانت في 16 من عمرها، بينما اقترب هو آنذاك من عمر 30. وقد أشيع أن الأمير تشارلز كان على علاقة بأختها سارة سبنسر قبل أن يرتبط بها. وأقيم للأميرين زفاف أسطوري ارتدت فيه ديانا فستان زفاف بلغ ثمنه 115 ألف دولار، وإلى الآن يعد ذيل فستانها الأطول على الإطلاق. وقد عقد زفافهما في 29 من يوليو عام 1981 في كاتدرائية القديس باول، ووصل عدد مشاهدي الزفاف عبر الشاشات 750 مليون مشاهد. وأثناء زواجها حملت ديانا ألقابا مثل أميرة ويلز ودوقة كورنول، لتنجب ولدين هما الأمير ويليام والأمير هنري.
وبصفتها أميرة ويلز فقد تولت واجبات ملكية ونابت عن الملكة خارج البلاد، وعرفت بدعمها للأعمال الخيرية ونشاطاتها الكبيرة. ومن غرائب الأميرة المحبوبة أنها كانت تصطحب معها في سفرها أكياس دم من زمرة دمها، خوفاً من أن يحصل لها مكروه فتحتاج إلى نقل دم طارئ. كذلك عرفت الأميرة بحبها لحمل حقائب اليد، وقد فسر ذلك بعد وفاتها، إذ ثبت أنها كانت تستخدم حقيبة يدها في تغطية نفسها أثناء نزولها من السيارة، خوفاً من أن يلتقط لها المصورون صوراً فاضحة تكشف صدرها. كذلك فإن جمال الأميرة ديانا وجاذبيتها جعلها محط اهتمام الإعلام العالمي أثناء زواجها وبعده، إذ انتهى زواجها بالانفصال في 28 من أغسطس عام 1996 بسبب الخيانات الزوجية وعلاقة زوجها بكاميلا. البحث عن السعادة حتى الموت. But I was actually crying out because I wanted to get better in order to go forward and continue my duty and my role as wife, mother, Princess of Wales. So, yes, I did inflict on myself. I didn't like myself. عاشت ديانا حياة تعيسة مع الأمير تشارلز، ما دفعها للوقوع في حب حارسها الشخصي الضابط البريطاني جيمس هويد، الذي كان يرافقها وأبنائها باستمرار. وقد اعترفت في أحد اللقاءات التلفزيونية بأنها أحبته لكنه خذلها، فأنهت علاقتها به بمكالمة هاتفية. Yes, I mean he is a very affectionate person. بعد ذلك تعرفت ديانا إلى جراح القلب البريطاني الباكستاني حسنات خان، وعاشت معه علاقة حب سرية استمرت عامين، أشيع خلالها أن الأميرة أسلمت بناء على طلب حب حياتها، لكن في المقابل كانت تنكر علاقتها به على الدوام، حتى قرر إنهاء تلك العلاقة عام 1997. بعد ذلك تعرفت الأميرة إلى رجل الأعمال المصري عماد الفايد المشهور بدودي الفايد أثناء استضافتها وأبنائها من قبل والده الملياردير المصري محمد الفايد، وأثارت علاقتهما ضجة كبيرة، وكان يتعمدان الهرب من ملاحقات الإعلام والصحفيين، إلى أن قضيا معا في فجر اليوم 31 من آب عام 1997 إثر حادث سير مروع، وبعد شهرين فقط من علاقتهما. وأشيع حينها أنه حادث مدبر من الاستخبارات البريطانية، التي قيل أنها قررت التخلص منها بعد التأكد من حملها من دودي الفايد. ولم تنتهي قصة ديانا بموتها، بل ما تزال إلى اليوم حديث الشاشات العربية والغربية، وما تزال إلى اليوم أيقونة الجمال والموضة والمرأة الذكية، وما تزال إلى اليوم المرأة التي يشبه فيها العامة والخاصة كل امرأة تخطو نحو الشهرة والنجاح. كيت ميدلتون، عقيلة الملك يوما ما. كاثرين إليزابيث ميدلتون هو الاسم الأصلي لكيت. ولدت كاثرين في 9 من يناير عام 1982 في مقاطعة ريدينغ في بيركشاير في إنجلترا. والدها مايكل ميدلتون كان يعمل بشركة الخطوط الجوية البريطانية، عندما تزوج في عام 1980 من كارول إليزابيث جولد سميث التي كانت تعمل كمضيفة طيران، ليرزق 3 أطفال أكبرهم كيت ثم فيلبا وجيمس. انتقلت العائلة إلى الأردن وأقاموا في العاصمة عمان لمدة 3 سنوات ليكمل والدها عمله في شركة الطيران البريطانية. ارتادت كيت مدرسة متخصصة باللغة الإنجليزية في الأردن. أسس والدها لاحقا شركة لبيع مستلزمات الحفلات وإرسالها عبر البريد ليجنوا من خلالها ثروة كبيرة، بالإضافة لميراثهم العائلي، ما مكنهم من إرسال ابنتهم لكلية مارلبورو الشهيرة في ويلتشاير، لتعاني كيت من التنمر من زملائها بسبب لطفها وحسن تعاملها مع الآخرين وشكلها الهادئ. لاحقا انتقلت إلى جامعة سانت أندروز في اسكتلندا لتدرس تاريخ الفن، ومن هنا بدأت قصة حبها مع الأمير ويليام. عاشت كيت قصة حب طويلة الأمد حتى أطلقت عليها الصحافة لقب كيت المنتظرة. فمع انتقالها للجامعة عام 2001 التقت الأمير ويليام، وسرعان ما دق ناقوس الحب عندهما،
لكن العلاقة بقيت سرية بحكم بعد الصحافة عن جو الجامعة وحرص الأمير ويليام لعدم مسك أيديهما في الأماكن العامة. لتكتشف الصحافة علاقتهما في عام 2004 أثناء رحلة لهما في سويسرا. تخرجت كيت من الجامعة عام 2005، وفي عام 2006 قامت بعدة أعمال، منها بيع الأكسسوارات لإحدى الماركات والتصوير الفوتوغرافي لبعض الكتالوجات. كما ساعدت شقيقها جيمس لبدء مشروع مخبز لتحفيز الأطفال على الطهي وخبز كعك الحفلات، لتتسلم لاحقا مسؤولية التسويق لشركة والدها، وذلك حتى زواجها من الأمير ويليام في عام 2011. زواج القمر. بعدما عانى الثنائي من ملاحقة عدسات التصوير لهما وخلال إجازة رومانسية لهما في كينيا، تقدم الأمير ويليام لخطبة كيت عام 2010 وأهداها خاتم الأميرة ديانا المكون من الياقوت والألماس. تم الزواج في 29 من أبريل عام 2011 بزفاف أسطوري في كنيسة ويستمنستر. حضر الحفل شخصيات بارزة من عدة دول. قدرت الأعداد من حيث مشاهدين الحفل عبر التلفاز والإنترنت حوالي 2 مليون شخص من 180 بلد حول العالم. وحصل الثنائي على لقب دوق ودوقة كامبرج، ليرزق لاحقا ب3 أطفال هم جورج وشارلوت ولويس. كيت عارية الصدر. حزن وخجل يخيمان على وجه الدوقة كامبرج بسبب صور انتشرت لها ولزوجها وهي عارية في أحد الشواطئ بجنوب فرنسا في إجازة خاصة لهما في سبتمبر عام 2012. ودون احترام خصوصية الثنائي، التقطت الصور خفية من قبل مجلة دنماركية وسويدية، لتبادر المجلة الفرنسية كلوزور وتعرض الصور كغلاف لعدد المجلة. انتشرت الصور سريعا في بريطانيا وفي أوروبا، ما أثار غضب القصر الملكي بشكل خاص والبريطانيين على وجه العموم، ليقوم الأمير برفع قضية بتهمة انتهاك حياتهما الشخصية على المجلة الفرنسية كلوزور. إذ طالب محامو الأمير ويليام بتعويض مالي قدره 1.6 مليون يورو ليتم حكم القاضي لصالح الدوق والدوقة وتغريمة المجلة ب50,000 يورو لكل منهما، بالإضافة لحذف الصور ومنع تداولها. تعتبر كيت ميدلتون الكنة المحبوبة في القصر، لكن هذا الحب لا يعني غض النظر عن كونها مبذرة، حيث أنفقت دوق والدوق $2 مليون لتجديد منزل أهدتهم إياه الملكة إليزابيث، بالإضافة لركوبهما طائرة هليكوبتر تقدر قيمتها ب10 ملايين دولار لمدة 45 دقيقة من قصر كينسينغتون إلى منزلهما. بلغت تكلفة الرحلة ما يقارب $7,000. كما أنفقت قرابة 6 ملايين دولار لترميم قصر كينسينغتون، ما لفت نظر الملكة للإنفاق الكبير واتخاذ الإجراءات اللازمة من خلال وضع بروتوكولات جديدة تتبعها كيت لكونها من عامة الناس، والتنويه لها بأفضلية أمراء وأميرات الدم الملكي والانحناء لهم، ما يعني رسم حدود لها بطريقة غير مباشرة. رغم كل ذلك، ما زالت كيت الأقرب إلى قلب الملكة إليزابيث بسبب لباقتها واتباعها قواعد القصر الملكي، عكس سابقتها الأميرة ديانا وكنة القصر الأخيرة ميغان ماركل. لا تكف كيت عن استعارة مجوهرات الملكة، كما من المعروف أن الملكة إليزابيث تملك صندوق مجوهرات لا يستهان به ولم يعرف كم تبلغ قيمته، وهي تتيح للأميرات استعارة مجوهراتها في المناسبات والحفلات الرسمية. ولكن كيت هي أكثر من يستعير حسب موقع إنسايدر، إذ لوحظ ارتداؤها مجوهرات مختلفة للملكة بمناسبات عدة. كما تشهد عدسات الكاميرات وعناوين الصحف لأناقة دوقة كامبرج الملفتة للنظر دوما بإطلالاتها المختلفة والشبيهة بإطلالات الأميرة ديانا في بعض الأحيان. ضجت وسائل إعلام بريطانية بخبر خيانة الأمير ويليام للدوقة كيت مع صديقة مقربة منها تدعى روز هامبري أثناء حملها بطفلها الأخير الأمير لويس، والتي تسكن وزوجها بالقرب من منزلهما.
ما استدعى محامو العائلة المالكة للتدخل وتحذير الصحف في حال استمرت هذه الشائعات أنها ستتخذ الإجراءات اللازمة. أكد البعض أن الخبر حقيقي بسبب الخلاف الذي اشتعل بين كيت وصديقتها روز، دون توضيح السبب ومحاولة الأمير إقناع كيت لمصالحتها، لكن الأخيرة رفضت وطلبت منه إبعادها عن دائرتهم الاجتماعية. وقيل أنها واجهت الأمير حال سماعها بالشائعات، لكنه ضحك وأكد أنه لم يفعل ذلك. بعيداً عن كل الشائعات، لا تزال كيت ميدلتون اللقطة المميزة لعدسات الكاميرا لجمالها وأناقتها وقدرتها على تأدية دورها كأم ودوقة بتفان دائم، كونها عقيلة الملك المنتظرة في حال تسلم الأمير ويليام حكم البلاد. ميغان ميركل. راشيل ميغان ماركل ولدت في 4 أغسطس في عام 1981 في مدينة لوس أنجلوس الأمريكية. والدها يدعى توماس دبليو ماركل، عمل كمدير للإضاءة في أحد البرامج. أما والدتها فهي دوريا راغلاند، تعمل كمعالجة نفسية ومدربة يوغا. انفصل قبل أن تتجاوز ميغان 6 أعوام. فاز والدها بجائزة يا نصيب بمبلغ 750,000 دولار عندما كانت في عمر 9، مما سنح لها الفرصة بتلقي أفضل تعليم. تخرجت عام 2003 من جامعة نورث ويسترن بشهادة الدراسات المعمقة في المسرح والعلاقات الدولية، بالإضافة إلى إتقانها اللغة الإسبانية والفرنسية مع الإنجليزية. انطلقت ميغان في مسيرتها الفنية في عام 2002 بلعب أدوار صغيرة، ثم بدأت أدوارها في الصعود. تزوجت في عام 2011 من الممثل والمنتج تريفور إنجلسون بعد علاقة حب دامت ل6 سنوات، فيما انفصل بعد 2 عام فقط، لتحصل نقطة التحول في حياة ماركل عندما التقت مع الأمير هاري في عام 2016، إذ جمعتهما علاقة صداقة مشتركة أحبا بعضهما من خلالها، وجاء ذلك بالتزامن مع شهرة كبيرة حققتها ميغان عقب مشاركتها في مسلسل سويتس. كشف عبر الإعلام أنها على علاقة مع الأمير هاري، ليظهر الثنائي للمرة الأولى في دورة ألعاب إنفيكتوس الرياضية التي يرعاها الأمير هاري، لتتعرض ماركل لحملة من التنمر والهجوم عليها على مواقع الإنترنت، وذلك أنها أفريقية أمريكية الأصل، ما أجبر قصر كنسينغتون الملكي لإصدار تصريح رسمي دعا فيه لاحترام خصوصية الثنائي. وفي 27 من تشرين الثاني عام 2017 أعلن الثنائي أنهما قد خطبا سرا وسط تبريكات من مختلف الشخصيات البارزة. وبعدها بأسابيع قليلة أعلن القصر الملكي أنه سيقام عرس ملكي لهم في 19 من آيار عام 2018، ذلك في كنيسة القديس جورج في قلعة وينسور، ليقام العرس الملكي في موعده. ارتدت فيه ميغان فستانا أبيض بلغت قيمته 500,000 جنيه استرليني، وقدرت تكاليف الزفاف بالكامل ب30 مليون جنيه استرليني. وطلب فيه هاري وزوجته من الراغبين بإرسال الهدايا لهم بالتبرع بها للمؤسسات الخيرية بدلا من ذلك، ليتم الزواج على الطريقة الملكية. عقب زواجهما بعامين وبعدما رزقا بطفل صغير أسموه آرتشي، أعلن هاري وزوجته ميغان في 9 من يناير من العام الجاري أنهما قد قررا التنازل عن دورهما كعضوين رفيعي المستوى في العائلة المالكة، وقالا في بيان أنهما سيعملان ليصبحا مستقلين ماديا. وافقت الملكة إليزابيث الثانية على رغبتهما، وذلك في 13 من يناير عام 2020، لينتقل عقب ذلك إلى كندا، وبدأ العمل بدوام جزئي هناك مع استمرار الحب بين الطرفين رغم الخروج من العائلة الملكية. بعد الانفصال عن العائلة ظهر والدها للإعلام لأول مرة ليكشف عن علاقته المتوترة معها من قبل زواجها، واصفا ما فعلته هي وزوجها بالأمر المحرج، حتى هاجمها بقوله أنها حولت العائلة الملكية إلى سوبر ماركت معتاد، وأنها فشلت باحترام الملكة والعائلة ككل، وذلك أتى بعد تسريب لمحادثات بينهما كشف عن علاقتهما المتوترة وكيف دعته ميغان لحفل الزفاف.
الأمر الذي دفع بميغان لرفع دعوة قضائية ضد الصحيفة التي سربت المحادثات لتخسرها في النهاية رغم مكانتها في البلاد. ويبقى القصر الملكي البريطاني حائط صد لهجمات ميغان وهاري الواحدة تلو الأخرى منذ زواجهما وحتى يومنا هذا. أمراء القصر المحبوبون. هاري أمير بذاكرة لا تموت. واضعا يديه خلف ظهره مطأطئا رأسه، ماشيا بخطوات ثقيلة جدا، وكأنه يضرب موعدا مع سنوات طويلة من الخيبة والحزن. من هنا بدأت حكاية الأمير المتمرد مع هذه الصرخات وهذه الدموع، ومن هذه اللحظة سيكون محط اهتمام للصحافة حول العالم. هذه اللحظة التي سترسم مستقبلا طويلا من الشقاء، فبسببها أدمن على الكحول وكان يشرب في يوم واحد ما يكفي لأسبوع، ثم فكر في العقاقير لينسى الألم الذي سببه موت الأميرة ديانا. كان هذا النهج الذي اتبعه سببا للعديد من الزلات في حياته، فمرة ارتدى زيا نازيا وخرج إلى الناس، وأخرى ظهر في فيديو وهو يتحدث بكلمات منافية للأخلاق، وأكثرها سوءا هي الصورة العارية التي ظهر فيها في إحدى المواقع الإلكترونية، لكن ذلك لا ينفي حقيقة أنه كان محبا للأعمال الخيرية، لأن والدته حرصت باستمرار على زراعة هذه الخصلة بأطفالها، ولعلها زرعت فيهم أيضا بذور الاعتراض على العادات الملكية. فكان الأمير هاري دوق ساسكس أكثر المتأثرين بها، تخلى عن الواجبات الملكية وتزوج الفتاة التي أحبها، وتمرد على عادات القصر الملكي وأعلن الحرب عليهم. ولا يبدو عليه أنه سيتوقف هنا، فكيف وصل أمير ساسكس إلى هذه النقطة بالتحديد؟ ولد الأمير هاري في 15 من سبتمبر عام 1984، وهو الابن الثاني لتشارلز أمير ويلز والأميرة ديانا. سعت والدته لمنحه هو وأخوه حياة طبيعية قدر الإمكان، فزارت معهما مدن الملاهي ومطاعم الوجبات السريعة وغيرها من الأماكن التي يرتادها الأطفال الآخرون في سنهم. أبرز هاري اهتماما بالرياضة منذ صغره، فأحب ركوب الخيل والصيد. وفي عام 1989 التحق بمدرسة ويذيربي، ثم تبع شقيقه تشارلز إلى مدرسة لود غورف التي واجه فيها تحديات أكاديمية كثيرة. بعد انفصال والديه رسميا في عام 1996 كان هاري يقسم وقته في العطلة المدرسية ما بين الاثنين، فقد كان يشارك والدته مجموعة متنوعة من الأنشطة مثل زيارة عيادات الإيدز وملاجئ المشردين. وفي مراهقته شارك الأمير هاري في شرب الكحوليات دون السن القانونية، وحاول تدخين الماريجوانا خلال صيف عام 2001، فاحتلت أنشطته غير القانونية عناوين الصحف الأجنبية. لأجل ذلك قام والده بإرساله إلى مركز إعادة تأهيل في جنوب لندن ليرى عن كثب المخاطر المرتبطة بتعاطي المخدرات. في عام 2003 تخرج من مدرسة إيتون وانخرط بشكل أكبر في الأعمال الخيرية في جنوب أفريقيا تحديداً، كما ابتكر فيلماً وثائقياً بعنوان المملكة المنسية الأمير هاري في ليسوتو. ساعد الفيلم في جمع ما يقارب من $2 مليون لصندوق الصليب الأحمر. خلال هذا الوقت ارتبطت بشيلسي ديفي، لكنها انفصلت عنه في وقت لاحق. في يناير 2005 تصدر عناوين الصحف بعد نشر صورة له وهو يرتدي زيا نازيا، لكنه اعتذر لاحقا إن كان قد تسبب بأي أذى لأي شخص حول العالم. وفاة الأميرة ديانا. كان لوفاة ديانا عن عمر يناهز 36 عاما
تأثيرا عميقا على هاري، وشكلت صورته وهو في سن 12 وهو يسير بشكل رسمي خلف تابوت ديانا أثرا كبيرا في تقديس هاري من قبل الشعب البريطاني. لتبدأ رحلته الطويلة من المعاناة بعد هذه الخسارة. في مقابلة له في عام 2017 قال هاري أنه كان قريبا جدا من الانهيار، ولجأ إلى الملاكمة لمساعدته على التعامل مع حزنه. مؤخرا كشف عن إفراطه في شرب الكحول للتغلب على آلام فقدان والدته، وقال إنه ولمدة 10 سنوات كان يشرب في اليوم ما يكفي أسبوعا من الكحول، حتى أنه كان على استعداد لتعاطي عقاقير لتخفيف حدة ما كان يشعر به من معاناة. كما تحدث عن مشاعر القلق ونوبات الفزع التي كانت تنتابه جراء ما عايشه في جنازة والدته ديانا. تأثر هاري كثيرا بأسلوب حياة والدته، ففي عام 2014 قام بإطلاق ألعاب إنفيكتس جيمز، ولا يزال راعي هذه المؤسسة. يقوم أيضا برعاية العديد من المنظمات الأخرى، بما في ذلك منظمة هالو تريست وماراثون لندن الخيري ومؤسسة المشي مع الجرحى. الرجل العسكري. بعد تخرجه من المدرسة رفض الالتحاق بالجامعة، فانضم في عام 2005 إلى أكاديمية ساندهيرست العسكرية الملكية، ثم انضم في أبريل عام 2006 إلى سلاح الفرسان المنزلي بصفته ملازما ثانيا. بعدها بعام تم الإعلان عن نشر فوج هاري العسكري في العراق، ولكن بناء على نصيحة من القوات المسلحة تقرر ألا يخدم هاري مع القوات البريطانية في العراق، خوفا من أن يصبح هدفا محددا للهجوم، وبالتالي وضع زملائه في خطر. وفي ديسمبر عام 2007 بدأ خدمته في أفغانستان بعد أن وافقت وسائل الإعلام البريطانية على عدم نشر تفاصيل عن خدمته. خلال هذه الفترة ظهر هاري في فيديو وهو يستخدم مصطلحا مهينا مع جندي باكستاني ليعود إلى الواجهة ويتصدر عناوين الصحف، وبسبب ذلك خضع لتدريبات قاسية في الجيش عقابا له. مع بداية عام 2009 تدرب هاري ليصبح طيارا في سلاح الجو، ليبدأ المشاركة بالعديد من الجولات القتالية مع الجيش البريطاني في أفغانستان. وأنهى الأمير في عام 2015 مهامه العسكرية الرسمية، لكنه استمر في التطوع لمساعدة الجنود الجرحى. وصرح مؤخرا أن أسعد فترة في حياته كانت السنوات 10 التي قضاها في الجيش، لأنه لم يكن يحظى بمعاملة خاصة. ميغان ميركل. بدأ الأمير هاري مواعدة الممثلة ميركل نجمة البرنامج التلفزيوني سوتس في عام 2016، ولأن ميغان مطلقة وابنة لأم أمريكية من أصل أفريقي وأب أبيض، تعرضت لاعتداءات عنصرية وجنسية على وسائل التواصل الاجتماعي. وفي 19 من مايو عام 2018 تزوج هاري منها في كنيسة القديس جورج في قلعة ويندسور. حفل زفافهما كان مخالفا للتقاليد في حفلات الزفاف الملكية البريطانية، حيث لم توجه أي دعوات رسمية للقادة السياسيين لحضور هذا اليوم. مع زواجه منحته الملكة إليزابيث رسميا لقب دوق ساسكس وألقابا أخرى. بعد زواجهما بعام ولد ابنهما الأول آرشي هاريسون. في العام الماضي أعلن هاري وميغان انسحابهما من واجباتهما الملكية، وعلى إثر ذلك قال دوق ساسكس أن عائلته بدأت بمقاطعته ماليا، وأن والده توقف عن مهاتفته بعد أن قرر الاستقلال. كما كشفت ميغان عن العنصرية والكراهية التي تعرضت لها داخل القصر، وأكدت أن أفكارا انتحارية راودتها، وأنها لم تتلقى أي دعم نفسي، حيث تم مصادرة رخصة قيادتها وجواز سفرها بعد زفافها. كما أن أفرادا من العائلة الملكية ناقشوا مدى أحقية منح ابنها لقب أمير، وذلك بسبب لون بشرته السمراء. يعيش هاري وميغان مع ابنهما في شمال لوس أنجلوس كاليفورنيا، كما ينتظران مولودة جديدة هذا الصيف. وبعد انفصالهما عن العائلة الملكية لابد أنك تتساءل كيف سيعيش الطرفين بدون مساعدة العائلة المالية.
إليك الإجابة. الملياردير القادم. قبل التركيمة بريطانيا كان تمويل مصروفاتهما يأتي من ولي العهد الأمير تشارلز، ونسبة 5% فقط من المنحة الملكية. فبين عامي 2019 و2020 صرف الزوجان نحو 7,700,000 دولار، ما عدا تكاليف الحماية الأمنية والمقدرة بنحو 5,500,000 دولار سنوياً. وبعدما تأكد الجميع من عدم عودتهما تم إيقاف تمويلهما بشكل نهائي. فمن أين يصرف الزوجان؟ بالرغم من تكتم هاري عن ثروته ورفضه الإفصاح عنها، إلا أن وسائل الإعلام قدرت ثروته بنحو 40 مليون دولار، أغلبها نصيبه من تركة والدته الأميرة الراحلة ديانا سبنسر، التي تركت نحو 30 مليون دولار في صندوق الاستثمار لولديها ويليام وهاري، حيث تضاعفت قيمة الصندوق منذ وفاة والدته ليصبح عند 60 مليون دولار تقريباً، بالإضافة إلى نصيبه من تركة الملكة الأم التي أوصت بحصة إلى الأمير هاري تبلغ قيمتها نحو 10 ملايين دولار. أما ميغان فثروتها من أعمالها الدرامية والسينمائية فتصل إلى 5,500,000 دولار، وبعد انفصالهما عن العائلة أصبح بإمكان الطرفين عقد الصفقات التجارية والاستثمارية. كان أولها عندما وقع كل منهما عقدين مع شركة نتفليكس وسبوتيفاي، بلغت قيمة العقدين نحو 100 مليون دولار. كما اشتهر الزوجان على مستوى إلقاء الخطابات في المناسبات المختلفة، مثل خطاب هاري الأخير في بنك جي بي مورغان مقابل مليون دولار. وتشير التقديرات أن الزوجان متجهان لتحقيق ثروة بنحو مليار دولار خلال عقد من الزمن، متجاوزين بذلك ثروة ملكة بريطانيا والتي قد تصل إلى نحو نصف مليار دولار. منذ صغره كان الأمير هاري محط اهتمام للصحافة الإنجليزية والعالمية، التي كانت تتابع أدق التفاصيل في حياته الشخصية، وكانت أكثر الأخبار إثارة تلك التي نشرها موقع أمريكي في عام 2012 عندما نشر صورا للأمير هاري وهو عاري بفندق في لاس فيغاس. وما زالت أخباره حتى اليوم محط اهتمام العالم أجمع، وخاصة بعد تمرده على العائلة المالكة. ومن أكثر العبارات التي يواظب على قولها: كل ما أريد القيام به هو جعل والدتي فخورة بشكل لا يصدق. تشارلز الوريث الأعظم. ولد تشارلز يوم 14 من نوفمبر عام 1948 في قصر باكنغهام بلندن، ويعد الابن البكر للملكة إليزابيث الثانية والأمير فيليب دوق أدنبرا. وسرعان ما لقب تشارلز بالدوق كورنوال بعد وفاة جده الحاكم وتولي والدته الحكم، ثم تلقى في بادئ الأمر تعليما خاصا في قصر باكنغهام، إلى أن قررت الأسرة الحاكمة تعليمه في المدرسة، ليكون بذلك أول ولي عهد يتلقى تعليمه خارج القصر الملكي. وبالفعل وفي عام 1956 بدأ تشارلز الدراسة في مدرسة هيل هاوي، ثم انتقل فيما بعد لدراسة المرحلة الإعدادية في مدرسة والده القديمة في شرق بيركشاير. وفي خضم ذلك مر تشارلز بواحدة من أهم لحظاته عندما توج كأمير لدولة ويلز في سنة 1958، إلا أنه واصل مشواره التعليمي والتحق بكلية ترينيتي في كامبريدج عام 1967 بعد أن تخرج من مدرسة داخلية في ميلبورن بأستراليا. ويمكن القول أن ذلك ما قاده للتخصص في مجال التاريخ، الذي مكنه من الحصول على درجة البكالوريوس مع مرتبة الشرف في عام 1970. أي وبعبارة أخرى، سجل الأمير تشارلز أعلى درجة علمية في تاريخ ملوك بريطانيا، وفي نفس السنة حصل على مقعد في مجلس اللوردات بعمر 22 سنة. لكن ورغم ما حققه من إنجازات، إلا أنه انضم مباشرة لكلية القوات الجوية الملكية والكلية البحرية الملكية في دارتموث، والتي من خلالها تحصل على عدة رتب عسكرية، لعل أهمها الرتبة الأعلى في القوات المسلحة البريطانية. العشق الممنوع.
زفاف القرن العشرين. هكذا أطلق على زواج تشارلز من ديانا فرانسيس سبنسر عام 1981، ليكون الأمير ويليام ويلز أول مولود لهما والثاني في سلسلة ولاية العرش بعد أبي، بينما كان الأمير هنري تشارلز ابنهما الثاني. في الظاهر قد يبدو أن تشارلز وديانا يعيشان علاقة حب وطيدة وناجحة، لكن الحقيقة لا تعكس ذلك، خاصة مع ظهور إشاعات كثيرة تتهم تشارلز بالخيانة الزوجية، وهي المعلومة التي أكدها تشارلز في فيلمه الوثائقي الأمير تشارلز: الحياة الخاصة والدور العام سنة 1994، مما حدا إلى إعلان الطلاق الرسمي بينهما عام 1996 بعد أن كانا منفصلين شكليا منذ عام 1992. لكن المفاجئ في الأمر أن ديانا توفيت بحادث سير إثر طلاقها بعام واحد، وهو ما تسبب بضجة إعلامية كبيرة لاحقت ملك بريطانيا الحالي تشارلز، خاصة لما تزوج من زوجته الحالية كاميلا باركر بولز في عام 2005، والتي جمعته بها علاقة طويلة. إلا أن ذلك قد يبدو منطقيا عند قراءة رسالة ديانا التي كتبتها قبل وفاتها بسنتين، والتي تقول فيها: هذه الفترة من حياتي بالتحديد الأكثر خطورة. إن زوجي يخطط لحادث سيارة حتى تحدث مشاكل في الفرامل وأتعرض لإصابة في الرأس، ويتمكن هو من الزواج من مربية الأطفال تيجي بور. بالإضافة إلى ذلك تحدثت عن كاميلا الزوجة الحالية لتشارلز عندما قالت: كاميلا ليست إلا أداة أخرى للإلهاء، إن هذا الرجل يستغلنا. ونتيجة لتلك الرسالة تم استجواب تشارلز كمتهم في قضية وفاة ديانا، إلا أن الشرطة عجزت عن إثبات تورطه في مقتلها. شارلوت ساندريلا كينغستون. تنعكس الشهرة الواسعة للأمير ويليام والدوجة كيت ميدلتون على أبنائهما الثلاث جورج ولويس والأميرة المحبوبة شارلوت، فهذه العائلة تلفت الأنظار وتتوجه إليها عدسات الكاميرات، ويحيطها الصحفيون بعنايتهم واهتمامهم، فهم أحفاد الابن الأكبر لملكة ملوك بريطانيا وأحفاد الأميرة ديانا المحبوبة التي لم يختفي ذكرها من بريطانيا رغم مرور أكثر من 15 عاماً على موتها. وبغض النظر عن شقيقيها، يلمع نجم الطفلة المدللة شارلوت التي تلفت النظر بظرافتها وأناقتها وجمالها، إضافة إلى كونها أيقونة مميزة في عالم الموضة. وقد ولدت الأميرة شارلوت عام 2015، ومنذ ولادتها تعد محط أنظار الكثيرين. وبينما يشبهها البعض بالملكة إليزابيث في شكلها وتصرفاتها، يذهب آخرون إلى أنها تشبه الأميرة ديانا، وآخرون يعدونها النسخة المكررة لوالدتها كيت ميدلتون، بينما تمتلك البراءة والطرافة التي تميزها عن بنات جيلها. ولم تقتصر شهرة الأميرة الصغيرة على أنها تنتسب للأسرة الحاكمة في بريطانيا، بل سطع نجمها في أعمال ومناسبات، إضافة إلى حصولها على لقب أغنى طفلة في العالم. وتتابع الأميرة تعليمها في المدرسة نفسها التي يدرس فيها شقيقاها، وهي مدرسة توماس باترسي، التي تصل قيمة مصاريفها إلى 6429 جنيه استرليني، وذلك مقابل الفصل الدراسي الواحد. ثروة بالمليارات. مع بلوغها العام السادس من عمرها عام 2021، أعلنت مواقع بريطانية أن شارلوت الأميرة الصغيرة باتت إحدى أكثر أفراد العائلة الملكية شهرة، والطفلة الأغنى في العالم، إذ قدرت الإحصائية صافي ثروتها ب4 مليارات دولار، أي 3 مليارات و800 مليون جنيه استرليني، ولتتخطى بذلك ثروة أخيها الأمير جورج بمليار جنيه، إذ بلغت ثروة أخيها 2.7 مليار جنيه استرليني. وتحصل الأميرة الصغيرة على مبالغ تصل ملايين الجنيهات كل عام، لقاء تعاقدها كموديل مع شركات ألبسة الأطفال العالمية، وفي المقابل تعود على هذه الشركات بأرباح هائلة، نظراً لكون هذه الأميرة الوجه الإعلامي المحبوب لهذه الشركات، ولأنها ابنة الدوجة كيت ميدلتون المعروفة بأناقتها وتأثيرها في عالم الموضة.
فقد جعلها محط أنظار شركات الأزياء العالمية. ومنذ ولادتها كانت الأميرة شارلوت تلفت الأنظار بثيابها، ويرجع البعض ذلك أيضا لمربيتها الإسبانية ماريا بورالو، التي انعكست جذورها الإسبانية على طريقة لبس الأميرة، إضافة إلى ميل كيت ميدلتون نفسها إلى الماركة الإسبانية، ومنها ماركة M&H وماركة أيروليا التي تعتبر خيار الأرستقراطيين والنبلاء، والتي ارتدت شارلوت ملابسها منها في أول صورة رسمية لها. أما فساتينها فغالبا ما تكون من ماركة ليبرتي برانت وغيرها من الماركات المعروفة الإسبانية والبريطانية المعروفة. تترعرع الأميرة في قصر عرفت نساؤه بالأناقة والجمال، لكنها اتخذت خطها في هذا العالم في عمر صغير، فشهرتها اليوم تعادل شهرة جدتها ديانا وزوجة عمها ميغان وأمها كيت، إضافة إلى الأنثى البريطانية الأشهر على الإطلاق إليزابيث. واليوم تخطت شقيقها جورج وسبقته في قائمة الأطفال الأغنى، حيث جعلتها ثروتها أغنى طفلة في عام 2021. ملكة ملوك بريطانيا. في 21 من أبريل عام 1926 ولدت إليزابيث ألكسندرا في لندن. والدها الملك البريطاني جورج السادس وأمها إليزابيث باوزليون. ترعرعت إليزابيث كأميرة مدللة، وتلقت تعليمها على أيدي معلمين خصوصيين في المنزل هي وأختها مارغريت، فتعلمت الرياضيات والتاريخ واللغة الفرنسية، كما تلقت دروسا في الفن والرقص والغناء. عاشت حياة الرفاهية والبذخ، حتى أنها امتلكت أول منزل لها وهي في 6 من عمرها. في 20 من نوفمبر من عام 1947 تزوجت الأميرة الشابة من فيليب ماونتباتن دوغ إندبرا، بعد أن أحبا بعضهما من النظرة الأولى، إذ التقيا للمرة الأولى في زفاف الأميرة مارينا ابنة عم فيليب. وكانت الأميرة لم تتجاوز 13 من عمرها آنذاك. ليعجبا ببعضهما ويبقيا على اتصال، كانت نهايته حبا أسطوريا، إذ شكل إليزابيث وفيليب ثنائيا استثنائيا، فهو معروف بأنه شاب صاخب وحيوي وصريح، وهي فتاة هادئة محافظة انطوائية نوعا ما. بعد زواجها ب5 أعوام خطف الموت والدها الملك جورج السادس لتتولى الأميرة مكانه في الحكم. وقد توجت رسميا عام 1953 في دير ويستمنستر، وكانت المرة الأولى التي يبث فيها التلفاز البريطاني حفل تتويج لملكة، ما سمح للعالم كله بمشاهدة تتويجها. وقد خاطبت الشعب البريطاني في تلك المناسبة قائلة: أعلن أمامكم جميعا أنني سأكرس حياتي كلها طويلة كانت أم قصيرة لخدمتكم وخدمة عائلة الإمبراطورية العظيمة التي ننتمي إليها جميعا. وبالفعل طالت فترة حكمها كثيرا منذ ذلك الوقت لتبلغ 70 عاما تقريبا، محطمة الرقم القياسي الذي حققته الملكة فيكتوريا جدتها الكبرى، التي حكمت 63 عاما و7 أشهر. وتعرف إليزابيث بأنها شديدة الحرص على التحكم بعائلتها، وبأنها ملكة متمسكة بالأعراف والتقاليد البريطانية، وتهتم بأدق تفاصيل القصر الملكي. والعائلة المالكة لديها خط أحمر، إذ قد تفعل أي شيء قد لا يحيد أحد من أفرادها عن الخط المرسوم من قبل الملكة نفسها، التي ضربت المثل بزواجها الملكي الناجح بحسب شهادة الجميع، والذي استمر حتى وفاة الأمير فيليب في 4 من نيسان 2021، تاركا إليزابيث وحيدة في مواجهة مسؤولياتها الأسرية والملكية. ورغم صرامتها داخل أسوار القصر وعلى أفراده، إلا أن فترة حكمها توصف بالعصرية والمرونة تجاه الشعب البريطاني، الذي يكن لملكته حبا وتقديرا واضحين. حقيقة النسب بين الملكة ومحمد عليه السلام. عائلة الملكة إليزابيث الصغرى تكونت من 3 أولاد،
ولي عهدها تشارلز وشقيقه أندرو وإدوارد، إضافة إلى ابنتها الوحيدة الأميرة آن. وقد منحت تشارلز لقب ولي العهد رسمياً عام 1969، وكانت دائماً تحضره للعرش. أما العائلة الكبرى للملكة الأسطورية فتعد من السلالات الأكثر غرابة في العالم، إذ نشرت صحيفة الديلي ميل البريطانية عام 2018 شجرة عائلة الملكة البريطانية صدمت البريطانيين جميعاً، وانقسم المسلمون بين من رفض تصديقها تماماً وآخرين فرحوا بها، إذ ربطت شجرة العائلة الملكة بنسب الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. وفي توضيحها المفصل للشجرة نشرت الديلي ميل تفاصيل النسب الذي بحسب قولها ينتهي إلى الإمام الحسن بن علي بن أبي طالب حفيد الرسول عليه السلام من ابنته فاطمة الزهراء. وقد أوضح كاتب المقال آنذاك أن هذه الشجرة لا تربط الملكة البريطانية بالإسلام فقط، بل تربطها بنبي الإسلام شخصياً. وبالعودة لجذور هذه القصة فقد بدأت في الصحف المغربية عام 2018، حيث نشرت الصحيفة تتبعاً ل43 جيلاً من شجرة العائلة الملكية البريطانية، انتهى بأن إليزابيث تنتسب لآل بيت النبي عليه السلام. كما أكدت ذلك أيضاً سجلات أنساب إسبانية ودار جون بيرك المعنية بتوثيق أنساب النبلاء. ورغم الجدل الذي أثاره هذا الخبر، إلا أن مفتي مصر علي جمعة قال بصحته أيضاً. وبتوضيح النسب فإن الملكة البريطانية ترتبط بحسب الأقوال بأميرة تدعى زيدة، هربت من إشبيليا في القرن 11 وتزوجت ملك قشتالة ألفونسو لتتزوج حفيدتها الملك البريطاني إدوارد الثالث، ليجتمع بذلك نسب الأسرة البريطانية بالمسلمين، وذلك أن الأميرة زيدة ترتبط بحسب المؤرخين بنسب آل رسول الله. 1992 عام أسود. شكل عام 1992 أحد أسوأ أعوام الملكة، والذي قالت عنه في خطابها الختامي للعام: عام 1992 ليس عاماً سأنظر إليه بفرح، ويمكن القول إنها سنة مخيفة، إذ انفصل في ذلك العام ابنها أندرو عن زوجته، كما انتهى زواج الأميرة آن من الكابتن مارك فيليبس. أيضا شهد هذا العام توتر علاقة ولي عهدها تشارلز بزوجته الأميرة ديانا، وتسربت تفاصيل مشاكلهما الزوجية للعامة والصحافة والإعلام بسبب خيانته لها التي مست سمعة العائلة المالكة البريطانية، لدرجة أن الملكة حين زارت ألمانيا في ذلك العام بعد قصة خيانة ابنها لزوجته رشقها الألمانيون بالبيض. أيضا عام 1992 اشتعلت النيران في قصر ويندسور وأنفقت ملايين الجنيهات على ترميمه، ما أثار غضب واستياء البريطانيين أيضا، الذي زاد بعد حادث مقتل الأميرة ديانا التي كانت محبوبة جدا لدى البريطانيين. وخرجت شائعات كبيرة تتهم حماتها الملكة بتدبير حادث السير الذي قتلت فيه، وهي الاتهامات التي ما تزال تتردد إلى اليوم. ملكة متفردة. من الأمور التي تفردت بها الملكة إليزابيث أنها أول ملكة بريطانية لا يحضر ولادتها وزير الداخلية البريطاني، إذ كان حضور ولادة الملكة من الوزير ومعه عدد من النبلاء واجبا في بريطانيا. أيضا مما تميزت به الملكة عن غيرها أنها أول ملكة حضر زوجها ولادتها، إذ حضر الأمير فيليب ولادة ابنه الرابع الأمير إدوارد. مما تشتهر به الملكة أيضا قصتها مع حقيبة يدها، والتي لا تستخدمها كباقي النساء، بل تحملها فقط لتعطي إيماءات وتوجيهات خفيفة لحراسها، فحملها للحقيبة يعني أنها مستمتعة بجلستها مع ضيفها وتريد إطالتها، ويمنع في هذه الحالة أن يقاطعها أحد.
أما إذا وضعت حقيبتها على الأرض فهي إشارة إلى أنها تريد إنهاء اللقاء بأسرع وقت، وفي حال وجود الحقيبة على الطاولة فهذا يعني أن محادثتها في مراحلها الأخيرة وأنها تستعد للمغادرة. عملية جسر لندن. مؤخراً كثرت الأقاويل حول تدهور صحة الملكة، وسارعت وسائل إعلام بريطانية وعالمية إلى نشر تسريبات غريبة تتضمن الخطة التي أعدتها الحكومة لمرحلة ما بعد وفاة الملكة، وقد أطلق عليها اسم عملية جسر لندن. ذكرت فيها ترتيبات القصر البريطاني لوفاة الملكة، وتبدأ باستراتيجية إعلان الوفاة التي لن تعلن إلا في الصباح حتى إن توفيت الملكة ليلاً، وستكون بعرض بيان الوفاة على صفحة الملكة بعد جعلها سوداء. أيضاً ستوضع لافتة سوداء على كافة المواقع والقنوات الحكومية، وتقتصر منشوراتها على الأخبار العاجلة والمهمة فقط. أما موكب التشييع فسيكون من قصر بانكنغهام إلى قصر ويستمنستر، وستقام الجنازة بعد 10 أيام هي فترة الحداد الوطني. ومن المتوقع أن يكون حجم الجنازة ضعف حجم جنازة الأميرة ديانا. تتضمن الخطة أيضاً تفاصيل كثيرة، منها ترتيبات نقل العرش للأمير تشارلز، وكيفية إدارة الفوضى التي من المتوقع حدوثها في أسواق الأسهم. كذلك لم تخفي الصحافة البريطانية نقاشها لمرحلة ما بعد وفاة الملكة وتأثير ذلك على أبنائها وأحفادها، إذ ستغير الوفاة عدة ألقاب داخل العائلة. ومع تراجع صحتها بدأت الملكة فعلياً بتوزيع المسؤوليات على عائلتها، والتي ستتوزع على ابنها تشارلز وحفيدها ويليام بعد انسحاب الحفيد الثاني هاري وتخليه عن كافة ألقابه الملكية. وبمجرد وفاة الملكة ستبدأ حملة لتغيير العملات المعدنية والورقية، كما ستتغير كلمات بالنشيد الوطني مثل جملة حفظ الله الملكة التي ستصبح حفظ الله الملك، وتفاصيل أخرى دقيقة وكثيرة جهزت لها الملكة الحكيمة قبل أعوام. بعيداً عن كرسي الحكم، في غرفة إليزابيث الخاصة بقصر باكنغهام تعيش الملكة حياة خاصة، إذ تحب قراءة الروايات البوليسية وحل الكلمات المتقاطعة ومتابعة مباريات المصارعة، ولا تحب الأضواء كثيراً إلا فيما يتعلق بالبروتوكولات الملكية. تهوى الكلاب والخيول، وتمتلك سلحفتين وفيلاً وزوجين من حيوان الكسلان وفهداً، وهي أكثر شخصية ملكية قدمتها السينما العالمية، حيث جسدت شخصيتها عدة فنانات نشرهن الممثلة هيلين ميرن، كما أنها الشخص الوحيد الذي يسمح له بالقيادة في بريطانيا دون رخصة. طبعاً فهي الملكة التي حملت هموم بريطانيا 70 عاماً بهدوء ورزانة لا مثيل لهما، والزوجة المحبة الحنون التي ضرب المثل بعلاقتها الطيبة بزوجها، والأم الحكيمة الممسكة بزمام واحدة من أهم الأسر في العالم، والأنثى العاشقة التي لطالما أظهرت امتنانها لوجود الأمير الراحل بجانبها، والذي قالت عنه ذات مرة: لقد كان بكل بساطة مصدر قوتي، وما يزال طوال هذه السنوات، وأنا وعائلته بأكملها وهذه الدولة والعديد من البلدان الأخرى مدينون له بدين أكبر مما قد يزعم. 8 سبتمبر 2022 أعلنت وفاة الملكة. ماتت إليزابيث، وشغل موتها ومراسم جنازتها كل أخبار المواقع، ووقف العالم أجمع على ساق واحدة، بينما وقف أبرز زعماء العالم دقيقة صمت تحت سقف واحد حدادا عليها، وطويت صفحة طويلة جدا من تاريخ بريطانيا وعائلتها المالكة، في انتظار أن تخبرنا الأيام القادمة بأخبار هذه العائلة من دون رأس حكمتها والسيدة التي أدارت أدق تفاصيلها لعقود.